عليكم حبيباتي. كيف ما كتشوفوا الوليدات مع العطلة وهداك الشيء، هما اللي قرروا اليوم يطيبوا لينا، يطيبوا ليهم ماشي لينا، يطيبوا ليهم الغدا، وراهم كرفصوا ليا على البوطه. وبما انه الصيف خليناهم يديروا داك الشيء اللي بغاو في الغدا. شنو غطيبوا لينا كرم اليوم؟ شنو غطيبوا لينا؟ les pâtes، les pâtes بالخضره مصوتيه، القرعة وخيزو والفلفله. هادو بوحدهم. والعطريه والدجاج. اش غنديروا مع الدجاج؟ الثومه والبصله والعطريه، وغادي نخلطوا كلشي بطبيعة الحال، وغادي نزيدوا شوية ديال صوص الثومه، صوص ديال المطيشه اللي مطيبينها في الدار. غير تبعوا معنا الفيديو مع الوليدات حتى الاخر باش تشوفوا الطريقة ديال هاد les pâtes، باش حتى وليداتكم يطيبوا شي حاجة صحية وياكلوها في ديورهم. ومن الاحسن les pâtes ديما الوليدات اللي كيبغيو les pâtes ديما دخلوا معاهم الخضرة، راه كاين منين كتدخل الخضرة مع les pâtes بعدا الوليدات كياكلوا شي حاجة صحية. واللي ما كيبغيش هكا الخضرة مسوطيه تقدروا تقطعوها morceaux وتطحنوها مع صوص ديال المطيشه، ومن بعد طحنوا كلشي بال mixeur وتخلطوا كلشي. وتبارك الله على السي كرم، وتبارك الله على السي مهدي، وتبارك الله عليكم. وتبعوا معنا la vidéo حتى الاخر، وما تنساوناش من les likes و abonner، وشجعوا الوليدات الصغار باش كل نهار يديروا، باش ديما نجيبوا لكم الجديد. راهما معاونيننا في الدار تبارك الله عليهم. مع هاد العطلة خصنا ضروري نديروا لهم شي حاجة باش نشغلوهم، باش ما يخرجوش الزنقة، وباش حتى هما يتنفسوا ما يبقاوش غير جالسين. هنا عندنا les pâtes كيتسلقوا مع الخضرة مسوطيه. هنا عندنا خضرة، بلاتي قول للناس شنو عندنا هنا في الخضرة. خيزو قرعه خضراء وفلفله، وهنا عندنا بصله والعطريه والثومه. وعندنا البصله والثومه مع الملحة وشي البزار. وهنا عندنا الدجاج مقطع، هنا البزار، وهنا عندنا sauce tomate مطيبينها غير في الدار حتى هي. وهنا عندنا هاد، وهنا عندنا شوية ديال العطريه من السما، راه كتباع عطريه من السما. دابا هنا les pâtes ها هما قرابين يتسلقوا. هنا الخضيره ديالنا راه طفينا عليها الصوطات. دابا غادي نشحروا هادشي هذا مزيان. لا كرم غادي يشحر لينا البصله مع الثومه، وهادي هادشي غير راه يوميا كيديروا شي حاجة باش يدوزوا العطلة ويصايبوا شي حاجة ديال شي حاجة اللي كيبغيو يطيبوها ياكلوها، راه كيعاونونا. وانت المهدي اش غدير؟ يلا دابا sauter هذيك البصيله مزيان، وعاد باش نزيدو ليها صدر الدجاج. ولكن قبل دير ليها شوية ديال العطريه، دير ليها شوية ديال البزار. يلا دابا دير واحد راس معلقه ديال البزار، يلا زيدها من راس معلقه ديال البزار مهدي، غير شوية صافي بركة. دير عاوتاني شوية من هذيك العطريه، من هذيك العطريه غير شوية، حيت فيها شوية الحر من السما بالحرور، وفيها الزعتره، وفيها من السما بالعشوب. زوينة هاد العطريه اللي كنطيب. ايوا دابا العطلة الصيف خليهم هما يطيبوا باش يجربوا حر الكوزينة اش كدير. يلا فاش يتسوطا هداك الشيء مزيان، هذيك البصيله كرم طيح مزيان، زيد ليها صدر الدجاج تا تنزل مزيان. لا ماشي دابا، حتى تنزل البصله مزيان مع الثومه. ايوا حركها حركها. les pâtes بركة عليهم، هما تسلقوا. غادي نطفي عليهم ونصفيهم. دابا دايرة مهدي هذاك الصدر ديال الدجاج، كبوا الكرم في المقله، حيده كرم حطوا ليه في المقله غير بشوية غير بشوية، كنزل ما كنقيسش بيدي غير صافي. وغنسوطيوه حتى هو مزيان. ونسينا الصوجه، جيب لينا مهدي شوية الصوجه من الثلاجة، الصوجه صوص الصوجه الصويا الصوجه هذيك حتى هي غادي نديروها شوية في الدجاج، كتجي بنينه في الدجاج. يلا سير مهدي دير لينا الصوصه، ديرها شوية صافي بركة. شحر هذاك الشيء مزيان. خلي صدر الدجاج، خلي صدر الدجاج يتشحر مزيان مزيان. هذا كرم ولدي، هذا مهدي ولد اختي راه ضيف. يلا زيد حرك، زيد حرك هذاك الشيء. دابا بركة عليه. دابا غادي ناخذ شوية من هاد هذا الماء هذا ديال les pâtes غير شوية، واحد مغرفه، وغادي نخويوها على هذا الشيء هذا. خطح لينا فيها شوية les pâtes ماشي مشكل، حيت مازال غادي نزيدو ليها الصوص. هادشي فاش طاب لينا les pâtes مع البصله والثومه وداك شوية د العطريه. لا حرك كلشي هادشي. la sauce بلاتي يا ولدي. غادي نديرو بعدا الخضيره ديالنا هي هادي، غادي نحطوها. يلا مهدي حطها. ماما نقول لك واحد الحاجة. ماما يلا حطها هكاك، حط الخضيره وخلط كلشي صافي، بارك عليك. لا حرك هذاك الشيء كله، خلطو مزيان. يلا كرم دابا كب la sauce نتا المهدي. طب كب la sauce ونشوف la sauce جات. ما ديرش يدك، كبها بالمعلقه هكا. يلا باش نكبو les pâtes في الاخر. صافي هنا راه صفينا les pâtes ديالنا من الماء. دابا غادي نضيفو لهم هذيك الشرموله اللي وجدنا ديال الدجاج والخضيره وفرماج احمر. من طبيعة الحال راه حتى الاخر غادي نحكوه. صافي دابا راه طفينا العافية، دابا درنا هاد سميتو، غادي نخلطو كلشي هنا، غادي نخلطو بشوية بشوية صافي، ونحكو الفرماج ونعطيو الوليدات ياكلوا. بعدا راه عطيناهم شي حاجة صحية فيها الخضيره فيها الدجاج فيها، ماشي غير les pâtes بوحدهم ناشفين. واللي ما كيبغيش هكا الخضرة مسوطيه راه تقدروا طيبوها في وسط la sauce ديال المطيشه وعاد طحنوا كلشي. صافا كرم بارك على داكشي، راه خلطتيه مزيان بارك عليه وكرفستو البوطه، ولكن ما كاين مشكل. صافي صافي ولدي، راه ما عمرك ما كرم ما عمرك تبقى ديرها في وسط les pâtes، غتهرسهم كاملين. كنهز من التحت ونعلي للفوق غير بشوية غير هكا. صافي دابا كل واحد غادي نحط له في الطبسيل ديالو باش غادي نحك لكم عليهم الفرماج. لا ما ديرش دابا الفرماج. وتبارك الله على السي كرم وتبارك الله على السي مهدي، راهما معاونينا في الدار، ويحيى حتى هو تبارك الله على كلشي.